واش الخوت اليوم عندنا فورد مونديو. المشكل ديالها ما كديماريش. المشكل ديالها ملي كدير كونتاك كيبقى يشعل الكلينيوطون ديال لونتي ديماراج. الطوموبيل كانت عمار سكتات، ملي جينا نقلبو لقينا الضو ما واصلش في بعض الطروفه ديال البي سي اي. ملي حلينا الكابلاج لقينا هاد المصيبه هادي. لقينا واحد السيركوي ضرب في الطوموبيل. علاش؟ شوف الخيط كيفاش تكرمل. شوف معايا الخيط كيفاش تكرمل وغادي داخل هاد الفيزيبلات هاد الثلاثه نورمالمون هنايا ما كيكونوش فيزيبلات. نورمالمون بالنسبه للفورد مونديو في هاد البلاصه هادو كيكونوا فيهم دي ديود اللي كتكون هنا كتعطي الاتجاه ديال الضوء اتجاه واحد، ما كتخليش الضوء يرجع. دابا هو شي معلم شدها ودار ليها فيزيبل عادي وتحرق الفيزيبل ودار ليه السلك وركبو. ملي ركب السلك الطوموبيل كوموندات في داك الكابل هذاك، ردات البوزيتيف والنيجاتيف. هو دار ليه ماس الفيزيبل ما تحرقش والسلك بدا كيتشوط من الاخر، حرق السلك كامل. والله اعلم يكون وصل المشكل حتى للبي سي اي، حتى الاو سي يو حتى هي حيدناها. لقينا واحد الكابل مقطع هنا في هاد البلاصه هادي، الكابل ديال لاماس مع الكاروسري. دابا كنطلبوا من الله يكون هادشي هذا ما تحرقش، وحنا غنزيدو نقلبوا في الطوموبيل شنو كاين ونجربوا ليها امارش ونشوفوا واش كدوز في الدياغنوستيك، حيت لحد الساعه باقا ما كدوز في الدياغنوستيك. هادشي ما كاين الخوت والكامل على الله.